اللهم صل على محمد وآل محمد. مستمرين في برنامجنا مع صوت الفقراء ان شاء الله يا ربي، وهالاجواء الجميلة والحلوه مع هاي الشباب المرتبه. السلام عليكم. السلام حبيبي. شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله. شنو هذا ال style مالتك؟ الصراحة ال style مرتب. فدوى قلبك، انت اللي مرتب. اوروبي شنو فرنسي؟ من طلع من لا. الحاسبه؟ باكستاني. باكستاني؟ اي والله. على هيك ال style جميل، صور لي اياه باكستاني. ايش عجب حبيت تسوي style باكستاني؟ يعني مو الماني؟ أحبهم. مثلا اوروبي. احبهم باكستان. تحبها الباكستاني؟ اي والله، عندي اصدقاء انا بالعراق هم باكستانيين، احبهم. اي، وحبيت style هم الباكستاني. إي والله. صح لو غلط؟ اي والله. ايش قد كلفتك هاي الكشخه كلها؟ 150 لو 100؟ لا، هاي والبديع 40000. 40، يعني كلها كشخه، يعني زين ال style الباكستاني ما يكلف 40. اي. يكلف. صحيح. إيه. زين، سؤال. جواب. هاي حاجبك ربانية لو تطابرها؟ احكي. هذا طابره. تطابرها؟ لا، ابوك ما معترض عليها؟ لا، ما معترض. ما معترضين عليك؟ لا. شاب مرتب وترتيبات حلوة. الله. وجذبتني بعينه الحاجب ما الصراحة. تغمز منه. وال style الباكستاني، ان شاء الله لك الله. بالتوفيق يا ربي. حبيبي وربي الغالي. يحفظك. فدوى حبيبي. قلبك. بالسلامه. مستمرين في برنامجنا مع.